مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، لو بتبحث أو بتبحثوا عن معلومات عن فولوكالم شراب. فولوكالم شراب واحد من الأدوية اللي بتعالج السعال. في برنامج روشتة النهاردة هتكلم عن فولوكالم. فولوكالم هو شراب للسعال بيحتوي على مجموعة من الأعشاب اللي بتؤثر بالإيجاب على الجهاز التنفسي. التركيبة العشبية في شراب فولوكالم بعد الفاصل. رجعنا لكم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية مع فولوكالم شراب للسعال اللي بيحتوي على مجموعة متميزة من الأعشاب اللي طبعا بتخفف من أعراض نزلات البرد الشائعة والسعال والحساسية والصفير أيضا أثناء التنفس والتهاب الجيوب الأنفية. فولوكالم بيعالجوا أيضا والتهاب الأنف والربو القصبي. أيضا فولوكالم بيكون له تأثير فعال في إذابة البلغم، وده بيساعد على تقليل لزوجة البلغم وإفرازات الشعب الهوائية. أيضا بيسهل هذا الدواء في النهاية عملية طرد البلغم، وبتعمل المكونات الطبيعية الموجودة كمؤثر إيجابي في تهدئة الكحة والسعال، طبعا بفضل الأعشاب اللي مجموعة اللي بتعمل على تهيج أو بتقلل من تهيج الشعب الهوائية. فولوكالم بسبب خصائصه ايضا مضاده للالتهاب بيخفف من التهاب الشعب الهوائيه وبيحد من تهيج الشعب الهوائيه وبيخفف ايضا من تشنج القصبي. لو جينا نتكلم عن اهم دواء استخدام دواء فولوكالم تحت اشراف الطبيب، بيتم استخدامه لعلاج التهاب الشعب الهوائيه المزمن، كمان السعال بسبب التهابات الجهاز التنفسي او الحساسيه او التدخين. الجرعه وطريقه الاستخدام للاطفال فوق 6 سنوات ملعقه صغيره من مرتين إلى 3 مرات يوميا بعد الاكل عشان حموضه المعده. الاطفال طبعا من ممكن 2 أو 3 سنين الى 6 سنوات بتكون معلقه صغيره لكن تحت اشراف الطبيب. زي ما قلنا لحضراتكم، لو قلنا نتكلم عن مكونات فولوكالم، طبعا بيحتوي كل 5 مللي من هذا الشراب على زيت اليانسون النجمي ب 50 مللي جرام وخلاصه الزعتر السائله 250 مللي جرام. لو نتكلم عن خصائص فولوكالم شراب، هو مقشع وموسع قصبي. الاثار الجانبيه ملوش اي اثار جانبيه. موانع استخدام ملوش موانع استخدام. الاعتراضات والتحذيرات لا يوجد، لكن مهم جدا تحت اشراف الطبيب. فولوكالم هو طبعا من انتاج الشركه الاوروبيه المصريه للصناعات الدوائيه. سعرها طبعا يعني لو نتكلم عن سعرها 17 جنيه، واحد من الادويه المميزه جدا. فولوكالم شراب هو طارد للبلغم، بيحتوي على خليط من الاعشاب الطبيعيه خلاصه الزعتر مع زيت اليانسون، وبيوصف ايضا لتخفيف السعال وتحسين وظائف الجهاز التنفسي. بيستخدم ايضا شراب فونتوكاف لعلاج وتهدئه السعال الجاف والمصحوب ببلغم ايضا في البالغين والاطفال اكبر من 6 سنوات طبعا تحت اشراف الطبيب. شراب فولوكالم طبعا بيحتوي على مجموعه من خلاصه عشبيه وطبيعيه بتعمل على توسيع الشعب الهوائيه وتهدئه اعراض التهاب الشعب الهوائيه. بيوصف ايضا شراب فولوكالم لتخفيف السعال الجاف المستمر. طبعا فولوكالم شراب واحد من الادويه طبعا المميزه جدا الامنه وطبعا الفعاله، وسعره مناسب 17 جنيه وربع. مهم جدا اعزائي مشاهدي قناه شمس العالم الذهبيه استشاره الطبيب او الصيدلي قبل استخدام اي دواء، وهي دي طبعا قاعدتنا الاساسيه. طبعا بيفضل منع استخدامه الناس اللي عندهم حساسيه من مكونات الدواء. هو امن جدا طبعا. فولوكالم واحد من الادويه الرخيصه اللي بتخفف السعال. تابعونا على قناه شمس العالم الذهبيه. لكم منا كل التحيه في برنامج روشتة. الحياه افضل ليكم وليا، ورب انزع كل الامراض.